السلام عليكم. اليوم بغيت ندير التعريف ديال واحد الخدمة او الشباكي ديال الحمامات كيفاش كيتخدموا. هاد الخدمة هادي راه قديمه، انا نقول لكم كيفاش كتخدم. الشبكة ديال الحمام كتخدم بالياجور مصاوب من التراب، الطين والملحه والجير والتوفنه، المواد المقاومة للعافيه او النار. وهاد الحرفة هادي يعني عندها واحد قديمة بزاف، يعني بزاف ديال الناس ما عارفيناش كيفاش كتخدم. الناس كيعرفوا الحمام شنو هو، ولكن كيفاش كيوصل، كيفاش كيتخدم ما عارفينش. هنا كتشوفوا كيفاش راه كاينه الصوره، هذيك هي الشبكة ديال الحمام كيفاش كتخدم. تما فين كيكون بيت السخون، البلاصة اللي كتدخل لها كتلقى فيها السخونيه بهاد المواد اللي قلت لكم باش كتخدم وكيفاش كتخدم. يعني كتقدر توصل ديك النار لكاع المناطق في بيت السخون، هكا باش كيسخن الحمام. هاد الحرفة هادي قديمة بزاف، كاين اللي كيقول لك الاصل ديالها مصري، كاين اللي كيقول لك الاصل ديالها روماني، كل واحد وشنو كيقول، ولكن هي كتبقى حرفه قديمة بزاف، يعني وتطورات مع الوقت وطوروها الترك، وصلت المغرب حتى هي طورتها. المهم حنا كنعرفوا عليها بزاف ديال الحوايج حيت خدمنا مع ناس حريفيه فيها الحمد لله. و يعني حرفه بزاف ديال الناس ما عارفينهاش. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتحياتي، وخلي معاك abonné.